اوكيتو موكيتو عندي. okay ايش المكان مسكر هاد؟ هي من هون. خرا الله يخرع ولك. اي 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 ولك شلف شلف. استنى استنى استني. اول اشي خلينا واحدة واحدة. equip، ثاني اشي use، ثالث اشي شلفي. بس هذا اللي بفهم. والله لا فرجيك. والله لا فرجيك. باك بتموتش؟ يقطع شره. خليك على الارض. طب انا من وين اروح؟ من هون. يستر عليك، يستر عليك. اوب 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 اوب. خراني الله يخرع يهوده. خراني خراني. تركضش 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 تركضش. بركض عماله. تركضش اركض والله ما بعرف. ايش هاد ايش هاد ايش هاد؟ supply. okay هاتها. يستر عليك تركضش. خرع اهلي قبل شوي لما ركض. طب وين اروح؟ وين اروح؟ المفروض طريقي من هناك وهو نط قدامي. كيف ركض زي الجحش؟ جد بلعني خرعة بلع بلعتها. طب هون وخلصنا. انت واقف له هناك ليش؟ ايش هاي الورقة؟ ليش حاسه وراي؟ لا مش وراي. ايش بتلعبي معي يعني؟ بتتخبي هون بعدين بتختفي؟ والله انا شايف شكله طريق من هناك وفيش غير من عنده لازم اروح. في حدا وراي. ولا خلص بكفي. فيش غير من هون. طب بدي اطلع فوق بزبطش. لازم ارجع عند هذاك الغول يعني كمان مرة. والله شكله لازم ارجع من هناك. يلا الله بعينه، قوي قلبي. شلف. خلاص ماليش غير من عند هداك اروح، بس خليني اجهز البازوكا. استنى ايش في جوا هاي؟ والله طب هاي بتتركب على هاد ولا لا؟ لا بتركبش. يا رب يكون هداك الضخم زاح. شكله راح؟ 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 شكله راح. طب الحمد لله. لا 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 استر عليك، لا روح انقلع. طز عليك وعلى اشكالك كيف بركض. خليك بالارض. لسه ما اجاني، غريب انه ما اجاني، فكرت راح يركض علي. يلا خليك مستوت على الارض، طز عليك وعلى اشكالك. وين وين؟ موت موت. Carlos, that thing is still alive. It's after me. What? Run! Come back to the station. شو come back to the station؟ Control online. ما اجا، اجا ولا بلفلي ولا ايش بيعمل، مش فاهم انا. اوه واخيرا save. استنوا خليني افضي بالاول. هاي بديش اياها، بدي تزويدات ارواح ومعيش ولا تزويدة روح، كتر الله خيري. هذا ال box شو وضعه؟ طيب save. يلا يا اخوان بسم الله. اخوان تنسوش تعملوا follow follow لقناتي X نابلسي Gaming، وفي رابط اليوتيوب يلي بيقدر يعمل subscribe، او يعني اتمنى تعملوا subscribe، بس اهم شي تنسوش ال follow على الفيسبوك بعد اذنكم. يا لا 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 لا، صرت اكبس كل الكبسات يا زلمه. ليش لاحقني؟ ليش؟ شو عامل لك؟ ايش عامل لك؟ ايش عامل لك؟ ايش عامل لك؟ موت موت ولك موت، يقطع شرك. وش اللي بخليني العب هيك لعبه مش عارف يا اخي، خرعني الله يخرع يهوده. خليك على الارض تطلعش تمش، عبين ما اشوف وين لازم اروح، وين لازم اروح انا. المناطق الحمر، مناطق الزرق اللي فتحتها، الحمر اللي ما فتحتها. في عندي من هون افوت واسيف، في درج هون اتوقع رحت. okay خليني افوت من وراي، معناته انا هون. طيب لازم افوت من هاي الجهة. حاسس انه بركض وراي، بعرفش ليش. في اشي ضخم عماله بركض وراي من الصوت. ولا هيك صوت اللعبة ولا ايش في بالدنيا، مش عارف. شكله صوت اللعبة. هو قال لي come back to the station، المفروض هاي هي ال station، وان انا هيك رجعت واموري طيبة. لا بديش، بدي save جديد. يا اخوان تنسوش ال follow please. okay هاي شو بدي عشان هات اشوف شو عندي هون. إلا ليكون معي اشي لها. طب هات اشوف ال coins اذا لهم دخل. take out، take out، take out. في عندي كمان ايش؟ في عندي الصندوق. وين الصندوق؟ صندوق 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 ايش لطش؟ هيو fancy box. ال fancy box هذا المفروض افتحه. استنى. okay ايوه افتح طول. هاي الجوهرة اعطيها كبير. هلا المفروض هون احطها. ضايل 3 جواهر. كتر خيركم قنبلة. ضايل 3 جواهر. طيب لازم اروح ادور على الباقي، بس خليني بالاول اشوف شو في هون. طيب حلو. تعال تعال تعال، هذا ما فتحته. ايش في؟ لا مش combine، use. اخوان تنسوش تعملوا follow للصفحة، صفحة اكس نابلسي. خلي العيلة تكبر، و اذا بتعملوا share يعني بتعملوا خير. كيف والله حلو على نفس الوزن. ضل اشي هون؟ لا. طب انا هين رجعت لل station، وينكم؟ شو هذا؟ مناس يا اخي، لتكون مش هاي ال station. وانا قاعد برجع على الفاضي وحالتي حالة مغلب حالي. هون ال station وين ما تركتهم. Yeah babe over here. لو جيتكم، وينكم؟ تعال جاي تعال جاي تعال جاي تعال جاي. Job, thank you. I know you will not let these people down. Yeah baby. ايش شو خلصت؟ الو مات هذا. طب هاي العلبة شو فيها؟ فتح لي اياها. قلتولي back to the station، هين رجعت على ال station. شكله ال station فوق قصدهم. okay بيطلع ده بالاخير انجليزي يا مورسي. والله مسكر الباب. طب منيح انكم بتسكروا الباب، لا شفوت على الفاضي. طب شو اعمل؟ شو اعمل؟ انت دني شو اعمل؟ شو هذا مناس؟ معناته ال station وين؟ وين رحت انا؟ في كان station يمكن هون اشي قريب. استنى هلا بشوف وين. هي مش اخر اشي رحت عليه، اول اشي من اللي رحت عليهم اول اشي. طيب هون اموري خلصت تمام. خليني بس اسيف كمان مرة عشان هلا بدي اطلع. okay let's go babe let's go. استنى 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 استنى، في هون اشي ما فت عليه. ايش هذا؟ ايش في هون؟ والله بس خلص انسى. يستر عليك. هو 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 ايش في؟ شو عامل لك؟ ايش في؟ ولك موت، قطع شرك تلي. ايه قرف اللي يقرفك، موت. ولك بنص راسك البازوكا بتموتش. ايش هذا؟ هذا الطلق اللي مريت عنه من قبل وراح علي. انسى، صرت اركض وانا بتطلع وراي. يستر. لا يا زلمة مش وقتك والله. إيه. فجريه فجريه لي راسه هذا. قرف اللي يقرفه. مين هذا اللي ايش هذا؟ شو بيسوي هذا؟ إيه عادي هيك انت بتموت ورجليك لفوق يعني؟ مش فاهم انا. تشنج هو شكله وهو ميت. طب ظبط جلستك ولا ايه؟ شو هذا؟ ارجع ارجع على البازوكا. هلا هذا بخش علي. ايه ولك equip خلص. ايوه يستر عليك تلحقنيش، مش ناقصك. اوه wow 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 wow. وين جاي؟ اذا انت بتنطلي من كل مكان. ايه مشكلة بعد شوي بتطلع اغنية طم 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 طم، فانا بفكره بركض وراي يعني. هاي المصيبة الموضوع. يستر عليك يا زلمة، مالك يا زلمة؟ روح انقلع. شو هاد؟ فيش ذوق اقسم بالله كيف بنط. هون في اشي تركته وراي. اخوان بالله عليكم خلصوني من هذا اللي بلحق فيه. خلص فيش مجال، طريق من هون بدك. روح انقلع. ولك ولا ولا روح انقلع. اخوان اذا اغمى علي باللعبة هاي يعني يفضل يكون حدا بيعرف وين عنوان بيتي. لا والله ما بدي هون. وبرضه ما بدي اسيب. هات ال map، خلصنا، خلينا نخلص. هون قبل شوي كنت هون. الباب هذا بطلعني لعند الدرج. في عندي هون save، في عندي جراج، ورحت للجراج وطلعت لفوق. هون ما وصلت. طب بقدرش احط location هون؟ طب لازم اروح على معناته بطلع هلا من هذا الباب، بطلع هيك من عند النار، بفوت على لهون. خلص حفظتها. روح يا كبير، طالعة. بس يا رب ما يطلع لي. روح ابو النبلسي، روح روح ملك، شلف يا كبير. اركض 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 اركض. طيب هلا من هون قلنا okay في باب هون، ايوه اها في عندي، بعدين بطلع لفوق بخش شمال. okay sorry sorry، الحمد لله، عطسة مفاجئة هاي يا زلمة. طب انا مش فاهم، انا ما بلحق اني انا اصوب واضرب، خلص ايه بزيح عن الطلقة. ولك يقطع شرك، ولك زيح. ايه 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 ولك زيح، ايش في؟ مش عارف. احمد ابو نجمة، الكمبلة تقتله القنبلة. okay. لا ما هو البازوكا المفروض اقوى من القنبلة. هلا بجرب والله، هلا بشوف. بس هو هذا ما بموت بكل الاجزاء، يخرب عقله، لازم ضلوا يلاحق وراي. طيب خليني هلا من اولها اروح هناك. انا هلا وين؟ okay تمام، خلينا نروح لهناك. خلينا نروح هلا هو راح يطلع لي بوجهي انا متاكد. قدرش اشوف رجليه من هون وضخه. واحد اثنين ثلاث، طلع لي بوجهي، الله يقطع شرك. لا ما جاش الحمد لله. هيو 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 هيو. انقلع قلع اللي تقلع يا هودك. إيه انبطح انبطح، ايوه طز فيك واشكالك. خليك على الارض، خليك على الارض. اخ اسبك بس. خدي خدي الطلق. موت يا حيوان. لسه انت طاير بالهوا، لسه طاير بالهوا. سامع صوت رجليه ما بعرف ليه. طيب هلا من هون، استنى استنى عشان لما اموت اموت قريب، فخليني اسيف من هون لان انا حاسس رح ارجع اموت. هلا من هون احفظ الطريق، بدي اطلع فوت جوا هون على ال subway power. هي هاي اللي قال لي عنها subway power station، بس يا رب ما يقتلني. لقطتك من اولها هالمرة. روح موت ولك والله فرجيك، انزل فيك تخبيص يا ايه سكر الطريق فكرته. خليك على الارض يقطع شرك. صح قلت لي اجرب عليه القنبلة، هلا راح اجرب عليه القنبلة. تعال جاي والله لا فرجيك، هاي قنبلة كمان. موت. لا نفس الشيء طلع. والله are you shitting me عن جد. ايوه من هون هلا. هوب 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 هوب. من هون؟ لا مش من هون يا اخوان، مش من هون. زيح شوي انت التاني تضلكاش في وجهي. والله من هون. هاي subway power station، معناته هذا الباب صح، بفوت جوا. طيب خليك على الارض انت. طيب هون خش من هون، في باب هون. لازم من فوق. طب هاي بنسيف كمان من هون، تاكلوش راسي. والله في صوت رجلين، انا اطرش ولا الكل سامع معي ولا ايش الوضع؟ هيو في صوت رجلين. زي كأنه بيمشي فوقي. طب هاي منطقة مسكرة. بعد البسوس قنبلة. طب يا اخوان في حدا بيعرف يساعدني وانا اروح؟ لانه I'm stuck صراحة، عم بحاول افهم شو لازم اروح بالضبط وين. في معي المفروض ورق. هاي ال map، لا سيبك من ال map، بدي ال files. ما بدي shotgun، معاي اخذته. مبدئيا فيش اشي هون. وينه؟ ايوه موت موت موت، قرف اللي يقرفك موت. ايه استنى، في اسلحة هنا، خليك على الارض. ولو تحركش. لا فيش اشي، خليك زي ما انت. اقول لك جرب عليك الرشاش. ما بموتش، ما بموت. خليه احتياط معي، البازوكا اقوى. يستر عليك. ولو زيح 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 من قدام، زيح يا زلمة يا زلمة. اخوان حدا يفوت لنا على اليوتيوب يحضر لنا فيديو شو نسوي بالموضوع هاد. لا مش لهالدرجة تفوت علي وانا هون، يعني قلة حياة بتصير. ما علينا اخوان، تنسوش ال follow للصفحة، دعموني حبايبي. خبطتها بحالي. خلص موت، الله يرحمك. خليك تحت، مش تيجي تبكسني هلا هون زي قبل شوي، بوصلك. ما بعرف ليه صار يتهيأ لي بكل مكان اني راح اشوفه. ماكل خرعة صرت منه. من هون ما عمري جيت. yes من هون ما عمري جيت. طب شو في اشي هون؟ ما في اشي؟ طب هون ما في اشي؟ ولا هون في اشي. طب صرت مشطب هاي المناطق، بدي مناطق جديدة. okay هون مش مهم. save. ولا تعال جاي، تعال جاي، اقول لك تعال جاي. اركض اركض تعال. ايوه انبطح، بوس بوس كندرتي بوس. نعم تبا الك. إيش في اشي هون مخبى انا لسه ما اكتشفته. اها هون ما جيتش. هاي الجوهرة الثانية لقيتها. شو هاد؟ baking powder هذا ولا مش عارف شو اسمه. طيب كيف بدي اضيفه على اشي تاني؟ ايش هاي؟ okay okay. هلا لما يطلع عليها هاي discard command You discard item have served their purpose or any key items mark selecting the. Okay هلا اتوقع انه بطل لهاي في لها اي استخدام، فعشان هيك بقدر اعملها discard، وانا already في عندي وحده تانية، فالله معك ودعي. خلينا اخذ تاعت الطلق يا حبيبي، كل شوي بيطلع لي اشي. طب السبراي مع هاي بدنا نعملهاش combine. لا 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 بدي اياها، استنى جرب اعملها combine. فيش اشي بنعملها مع combine. خلص بدناش سبراي. والله سمعت صوت رجلي يا اخوان، مش لحالي بسمع قاعد يعني. ايه خلص هيو على الباب، عارف انك على الباب. واحد، ايوه بالضبط. خلص موت. هون ما في اشي. هون wow، هاي لقيت الثلاث جوهرات، باركولي. طيب ايش بدي ابدلها هاي؟ صراحة مش محتاج طلق انا، فطز بالطلق كله، discard. روح انقلع. هات هات، خلينا نختم. دايما بأي لعبة رعب لازم يكون في بالموضوع شو مهرج. انا هيك استنى، هلا بدي اقعد اتذكر وين حطيت الثلاث جواهر. هون هون هيهم هون، هون خلص تذكرت. هون خليك على الارض، ولا خليك على الارض. ايه والله عارف انك بدك تموت. موت موت. ارجع ارجع، انبطح اشوف، انبطح. ايوه شطور. يا اخوان اللي فات جديد على ال live واللي عماله بيتابعني من وقت، تنسوش ال follow رجاء، ادعموني، خلي العيلة تكبر و خلينا نسفح مع بعض. هاي عندي اول وحدة use ما بزبط، okay لازم افتحهم. لا مش combine. ايوه هات الجوهرة، ايوه وانت كمان هات الجوهرة، ايوه اطلع. هيك شو الوضع لوز. Use. خش علي خش. طيب فتحنا الثلاثة، المفروض يفتح لي باب ولا اشي. انا متأكد انه مش بس هيك، حطيت ثلاث جواهر المفروض يفتح لي باب. ايش في؟ طب استنى، قبل كل هذا هاي بتتركب على الرشاش اللي معي. ليه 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 نزعل من بعض؟ طيب store store store. طيب اموري طيبة هيك. انا هون خلصت شغلي وعملت الثلاثة، معناته في عندي اشي هلا لقدام ما فتحته. هون في اشي؟ لا فيش اشي. يا welcome، نورت، اهلا وسهلا. 1 2 3 اجاني. نط نط، هلا رح تنط عارف انا، بس بديش اياك تخرعني. خلص كشفتها. ايه يستر عليك. موت يا بقرة يا جحش. جحش. هون دخلت وهون دخلت، هون ما دخلت. في شي هون؟ لا ما في شي. السلم هذا حافظه، المكان هذا اجيته. خلينا نشوف تحت. هلا ايش في عندي هون؟ انا هون جاي، هاي الغرفة دخلتها، هون ما اجيت، هون ما اجيت. Subway control room ولا اجيت ولا بنعرف. طب خلينا step by step، سوا سوا مع بعضينا. هسه هون فيش اشي. الامور شو؟ لوز تسبيح. خش على اللي بعده، خش على اللي بعده. ايوه من وين بدي اروح هلا؟ لازم لازم لازمك دعم لل page. والله يا حمودة والله لازم لي دعم لل page، و انتو برضو ادعموني. يعني صراحة انتو اللي بتقدروا تكبروني بوجودكم معي ومشاهدتكم لإلي، فقصروش معي. يستر عليك. موت. فيا اخوان بالله عليكم اللي مش عامل follow ادعمونا، خلينا دايما نعمل لكم فيديوهات حلوة تسلى كلنا والزومبيات تاكلنا والامور لوز والوضع لوز. لا رديت رجعت هون، ما بدي ارجع هون، بدي اطلع لفوق. سلم لي على ابو راس هذا الكبير. يا زلمة جيبوا لي وحش بموت، ليش جايبين لي وحش بموتش؟ يا اخوان انا هذا حاسه اصعب جزء. Resident Evil 2 كان سهل اعرف شو بدي اعمل فيه، Resident Evil 7 لسه اسهل، بس Resident Evil استر عليك. شو كنت احكي؟ Resident Evil 7 فيها خرعات لسه اكثر من هاي. والله ما عارف، بطلت اعرف اذا اكثر من هاي ولا لا. مبدئيا نشف ريقي من الخرعات اللي اكلتها. هذا الباب انا ما دخلته. تعال جاي. ايه بزيح عن طلقتي ولا ايه؟ ايه ولك سريع ما شاء الله عليك، اسم الله عليك. استنى استنى يا حبيبي، زيح قاعد. ايه زود روحي equip، زود روحك. هاي بتتاخدش لحالها، اكلنا هوا. زود روحك يا زلمة، يا زلمة خف علينا. لا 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 لا، هاي هذا مش وضع هيك. انا بعت page قبل كم يوم لواحد ببث ببجي، والله بتبيع بيجات. طب nice. شوف راسلني على الصفحة، خلينا نحكي نشوف. Would you like to can you set game mode? Okay. لا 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 لا، كبست okay. ولكن انت كل هذا ما متش، يقطع شرك. يا اخوان انشروا البث، دعموني، انشروا البث، خلي ناس اكثر تحضر. بيعرف صفحات gaming، صفحات اشي تقدر تنشر عليها البث، جروبات قصدي، وانشروا. روح اقلب وجهك. ليش حاس حالي رجعت وين ما كنت؟ يا زلمة كل شوي بدك تطلع لي؟ يقطع شرك. اوهو حلو. هون ما جيتش من قبل. وضع ايش؟ وضع لوزة كبير. ايش هذا؟ ايش هذا الطلق؟ متى معي طلق زي هيك؟ والله طلق ورشاش كمان. والله ما بعرف متى اخذتهم، انا بس بكبس قاعد. شكلهم هم دعموني. اللعبة نفسها عملت لي دعم لأن شايفيني معلق هون. خلينا نظبط قعدتنا شوي. يلا روح كبير. يا اخوان اللي بتابعوني، اذا بتحبوا تشوفوا لايفات فورتنايت، ببجي، روكيت ليج، كل هاي العاب بلعبها، لول بلعبها، بلعب كثير games، ف تابعوني وان شاء الله بعملكم لايفات مرتبة، وادعموني، follow، share، subscribe على اليوتيوب، كله اي شيء منهم بتعملوه بتدعموني بتكونوا. Okay, back again. اها back again، معناته الطريق صح من هون. طريق شمالها صح. Carlos, I'm in the control room. Now what? أخيرا. Nice. Now you gotta plot out a route. Okay, give me a sec. All right, where are we headed? The train is stopped at Redstone Street. We need to reach Fox Park Station. Can you program that in? Hey, I'm Super Cop. Consider it done. شو I'm Super Cop consider it done؟ شو بتحكي انت؟ شو بتخبص؟ لا خليه يساعدنا، انا بعرف شو بدي اسوي. ال consider it done كل عقلها. طب شو اسوي انا؟ ال consider it done يقطع شرك هبلة. يلا كبسي انت، مش انت ال consider it done؟ Unable to establish route. Please try again. طيب انا عندي قطار بدي افتح له سكة. تمام، عندي خطوط لازم اوصلها ببعض. طيب خلينا نجرب. اول اشي عندي هذا، ايش يعني RE و SA والحكي الفاضي هذا كله؟ هذا بده ينزل لتحت، بعدين بده يكمل من تحت، بعدين بده يطلع لفوق، بده يوصل لهناك. تمام، اول اشي عندي اياه. طب ايش هدول؟ ايش هدول؟ اخوان حدا يفهمني. space. طيب نجرب، احنا بنجرب، شو ورانا؟ نجرب. بدي افتح له القناة اللي تحت، تفاهم علي؟ هاي القناة الأولى. استنى استنى والله، هاي هون FO2 SA1. هلا استوعبت. من RE01 بدي اوصلها ل FA2. طيب هاي FA2. هلا استوعبت انا. طبعا عندي FA2، عندي ايش كمان؟ هاي وصلت اول وحدة. عندي تاني وحدة بدي اوصل لها. طيب عندي تاني وحدة بدي اوصل لها اللي هي R1 RA3. وين ال RA3؟ طيب اللي بعدها عندي SA2. okay SA2 SA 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 هي SA. تمام. ضايل عندي اخر قناة اللي هي FO2. Carlos, it's me. I finished inputting the subway route. Jill, you are بس tough as nails. Thank you. Hurry back to the station. We'll make sure the subway's ready to depart. Return to subway station. Subway station. طبعا ما بعرفش وين subway station، بس هلا بس نطلع الشارع اللي برا بفتح ال map ونشوف. السيارة بهداك با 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 با. ايش هاد؟ حياتي حياتي، الله يرحمك. ايش هذا؟ تبخر حياتي. ولك شو اللي بصير معك انت؟ شايفين كل ما تفتح اشي جديد اللعبة بتصعب، وانا بصير شو احكي؟ حياتي طلع. طيب هات اشوف subway station. Subway station هايها subway station. من هون مدخلها. اللي بلشت منها subway station. والله بعيدة بدها مشي. بحاول استوعب من وين اجيت اول اشي. Okay okay okay. لا انا بختصر الطريق، اتوقع في من هون طريق. وهلا راح ينزل لي زي اللي بديش اسب عليه. لا ما نزليش. موتوا كلكم كلكم، حرق حرق، موتوا حرق، يقطع شركم وشر مناظركم. والله فيش اشي طلع هون بالاخير. وانا وابو النابلسي وبدي اختصر طريق ومش عارف شو، طلعت بالاخير مش فاهم اشي بالخلطة. حلو. ايش في هون؟ Baking powder. حس حالي بطبخ قاعد. شو هذا؟ هون اجيت. ليش ما اجيت هون؟ لا اجيت. هاي طريق. يا حبيبي، وانا بقول، انا بقول نازل سلة بصير قاعد مش عارف شو هو. طلع من هذا. موت موت، يلا انزل ولد. ايش هذا؟ لازم اخذها مبدئيا، وعندي طريقة بدي اعمل combine لهاي مع هاي، خلصت باخذها. هدول ال boxes بكون فيهم اشياء مهمة مراتا، بس مش لدرجة انه بتقدرش تختم الحلقة يعني الا اذا اخذتهم. بس طلع اسلحة مرتبة، اشي زي هيك، تزويدات على الاسلحة اللي عندك، extender للطلق، شغلات زي هيك. موت انسى تشلح من جلده، انسى. واخيرا وصلت. الحمد لله. بكر وبقول لك رايح طريق مختصر، ابو النابلسي فضحنا يا حياتي. انت نلعب ببجي حمزة هيك شوي بيطلع لك. احمد خوجة بكا لعيب حبيبي ابو حميد، حبيبي يا احمد. طيب يا اخوان خلينا نكمل، تنسوش تعملوا لي follow share subscribe لليوتيوب. خلينا نضب الطلق. طب يا كبير، افتح لي هاي اشوف شو فيها. افتح افتح افتح. okay يا رب اشي مرتب. كاتم صوت. طب ايش بده يفيدني كاتم الصوت مع الزومبي؟ يلا ما علينا، هلا بجرب بركي بتركب على الرشاش السفاح اللي معي. okay combine ما بتركب على اشي حبيبي. ضبه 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 تفضحناش. ضبه ضب لي هذا الرشاش، هدول بكفوني وزيادة. هون ما ضل اشي المفروض. تمزح. بتعرفوا شو صار؟ قبل شوي بعد ما انا جبت الجواهر متت وما تسيفت اني جبتهم لهون، الله يقطع شرهم لليهود، فمش محطوطين. يلا منيح انه اسلحة مش اكثر. خليني اعمل واحدة جديدة. يعني تبا لهم، بس هذا اللي بدي احكيه. فكرت حالي عاملها، بس شكل لما متت ما حسبوا لي اياها. Nice job, Super Cop. I'm impressed. ايوه كارلوس حبيب الشعب. Mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing? The town's crawling with those freaks. No chance of fighting our way out of the city. Why is she here? She's helping get the trains. مالك متضايق؟ Bad time to start carrying dead weight, friend. She's unreliable. Can't pull the trigger when it counts. Hey, take it easy. عن جد take it easy. She'll get you killed. Sorry about that. Everyone's a little worked up. Oh, come on. Not again. It's me he's after. Hey. I'll buy you some time. Hey, wait. ايش ايش ايش؟ فتي جوا، ليش تطلعي برا؟ خليكي جوا. يقطع شرك شو هبلة. هبلة وحياة الله هبلة. يا بدل ما والله ايش هذا؟ هذا بطخ وبنزل شغلات، يعني ايش الوضع؟ مش فاهم انا. يقطع شرك حمارة، بدل ما تفوت جوا طلعت. شو الهبل هذا؟ الله كاتب لي اضل نتعامل مع هبايل انا شكلي. خدي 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 خدي، يستر عليك، خدي. هبل اللي يهبلك. فوتي يلا، فضحتينا الله يفضح يهودك. افتحي خلصي، شد رجلك. ولك شدي الله يقطع شرك. واخيرا يا رب يسحبك، يا رب يسحبك. لا ما سحب. رحمينا، ضرطت فص وهي قاعدة توقع. سكري سكري. يا رب يطلع وراك وتنحشري معه. Carlos, do you copy? يا رب لا. Carlos. الحمد لله. Shit. بعد الغبا اللي شفته قبل شوي بديش حدا يرد عليك. قال شو بدها تفوت وخلص، ما مفر الامان، بتروح زي الهبلة بتضلها عند الوحش. شو التخلف هذا يا اخي؟ كفو كفو ابو النبلسة، فضحتنا والله يا بكر. زلمتي زلمتي يا اخوان، ادعمونا، انشروا الفيديو، A map of the area. زبطونا. Perfect. نظبطكم ان شاء الله يعني. وتنسوش ال follow للصفحة حبايبي. طيب انا الطلق بديش اياه هذا، والسبراي هذا برضو على الفاضي، فكني منه قبل شوي. مشكلته ما خلطش مع اشي، بزودش روح كتير. طيب خلينا نفتح هاد. طب والله فهمنا. طيب خلينا نعمل له examine. يا رب اشي مرتب، اشي يفيدنا. طلق shotgun، طز فيكم. كان بعطوني طلق shotgun. ما علينا، هذا ضب لي اياه، لانه لما يصير عليه هيك معناته شو؟ بطل إله، بطل إله هذا شغل. هلا خلص شغله معي. طلق طلق، ضب لي الطلق. وهدول ال coins حاسهم على الفاضي، فضب لي اياهم. هيك الامور، الوضع شو لوز يا كبير. save ويلا خلينا نخش. طبعا حول لي على البازوكا لانه الوحش الضخم وراي، احسن ما يجيبني كتاف هسه بعد شوي. اوه في اشياء جوا. Assault rifle ammo، assault rifle ammo. طب بدي اخش جوا هون كيف؟ وين الباب؟ الباب هون. Okay، معناته لازم اجيها من مكان تاني. Oh, what was that? What was that? ان شاء الله تموتي. لا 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 لا. طب كيف بدك تطلعي؟ تخوتي، قلت لك تنزلي اشي. افترضي بدي ارجع وتركت اسلحة ودنيا وراي. حياتي حياتي. What the fuck was that? عن جد what was that؟ ايش هاد؟ ضفدع زومبي. لا لا محمسينها على خير بهذا الجزء، شو مخليين؟ في اشي راح يصير، انا متأكد. هلا هلا في اشي راح يصير. ايوه زلمة التاني. ايوه ايش هذا؟ انا بحاول افهم. دجاجة، والله انا حاسس دجاجة، ما بعرف ليه. بيمشي زي بفعفط، قاعد فعفط يا اخوي فعفط. طيب اذا طلعت من هون هلا والله. back pounder كمان مرة. طول، افتح، سوي. انا مش فاهم شو هذا يعني. explosive ايه شو بيعمل؟ الله اعلم. Love letter. لا يا اخوان انا مرتبط، بصيرش هذا الحكي. Love letter وحركات. Battery pack اكيد لها استخدام لقدام. انزل انزل يلا خلينا نكمل. لا منيح اني جيت من هون بما انه الطريق مسكرة. انا اهم اشي اروح من طريق مسكرة، لانه اذا مش مسكرة معناته ضيعت شغلات وراي. اوبا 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 اوبا. لا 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 يستر عليك. فعفت. لعن منظرك دجاجة وسخة. قول ليش هون في كمان دجاج يا زلمة؟ من كل مكان تطلع لي، مش هيك؟ بس وانهي هذا الحكي الصح. انا هيك شو بحبكم. I love you so much عالتطش. هيك بزبطيني، معطيني اسلحة، يعني الواحد بترتاح نفسيته شوي. store combine، بقدر اعملها combine مع اشي تاني، بقدرش اعملها مع combine مع اشي تاني، معناته store. تزويدات تروح معي. okay خليني اضب هاي، ولا لا خليني اعملها combine مع هاي بعدين اضبها. طلق ما بدي هاي مع هاي. لا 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 مش store، مش store، استنى بدي اعمل لكم combine. طلق combine مع بعضه. وينك؟ طلق طلق طلق. كله بنزل تحت شكله. okay take out combine مع هاي. طلق shotgun store. طلع لي لهون. البطارية هاي مش عارف انا شو وضعها بالحياة، بس شكلي راح احتاجها لقدام فخليها معي. و save، عملنا save. هون ايش في؟ Exclusive بي. والله شكلها بتنخلط مع هديك. خلينا نجرب نخلطها مع هديك، شوف بتطلع قنبلة ولا ايش بصير بالدنيا، ما بعرف. هاي take out. اوه شو هاد؟ ايش هاد؟ معقول لهاد؟ ما بعرف شو هاد، منظرها غريب. يا حبيبي يا حياتي، ايش ايش فضيت عليك 3 باغات ولك موت يقطع شرك. هلا يا اخوان القصة بما فيها، انا اجيت من هون سحسلت فتت دغري. ايش هذا؟ والله في اشياء. طيب سحسلت من هون فتت دغري، هون ما طلعت. ايش في؟ اطلع لفوق. هلكتني. طب اخوان انا بقول لهون بكفي. اللي بحب يتابعني ولما اكمل ال game اعملوا follow لصفحتي، وان شاء الله اليوم بركي كملت كمان، بس هلكت مبدئيا الي 4 ساعات بلعب فيها، فخلونا نكمل بعدين ان شاء الله. تنسوش ال follow، تنسوش تعملوا انه يطلع لكم اول ما انزل post او اشي يطلع لكم notification، اتوقع اسمها follow اشي ما بعرف شو هي. فالمهم follow subscribe يوتيوب، وان شاء الله نرجع نلعب اليوم مرة تانية، بجوز العب game تاني، بجوز اكملها، بس هيك هيك هاي بدها تخلص بين اليوم وبكره يعني اللعبة. يلا peace yo.